السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم في فيديو جديد من سلسلة ديال الفورماسيون ديال اف 5. ان شاء الله في هذه الحلقة هذه اون فوا دونك لا سويت ديال الحلقة اللي كنا بدينا من قبل، هو كومون لا مانيير اون فوا بروسيدي بوغ اكتيفي باش ناكتيفيو لا ليسونس اف 5. اوكي الوغ دوكو كيف ما كنت شرحت لكم من قبل، دونك جو زي مونطري ديجا طريقة باش يمكن لك تريكيبيري اون ليسونس ابارتير من لو سيت اف 5، دونك اون ليسونس اوفيسيال ما كاينش وحده يصدق عليك. دوكو كيفاش يمكن لك تيليشارجي اون ماشين او في ا وكيفاش يمكن لك تكونفيغوريها باش اكسيدي ليها سون. فوالا هادشي كامل كنا شرحناه في الفيديوهات اللي كانوا من هذا. Alors du coup في الحلقه هذه باذن الله تعالى on va voir comment on va synchroniser pardon comment on va comment on va activer une licence au niveau ديال F5 من هذوك اللي كنا ريكوبيرينا. دوكو هنايا كنا خلينا في هاد لابارتي هادي، دونك هنا سيتاب يوتيليتي هو واحد الطريقه باش نقولوا واحد لاباج ديال ويلكم، واحد لاباج ديال بينفوني باش بور كومونسي لا كونفيغوراسيون ديال نوتر بي كي بي سيستم. لو سكيل في هنا كنبركو على نيكس، انا تيقول لك جينيرال بروبرتيز، تيقول لك هنا ليسونس نوت اكتيفيتد سي نورمال، دونك هنا نديرو الاكتيفيت. Alors هنا تيقول لك هنا base registration key. alors la base de registration key ce qu'il fait c'est que انا غادي ترجع ليميل اللي كنتي وصلتي فيه، غادي تاخذ واحد من هادو بي بي ريجستريشن كاين، غادي دير ليه كوبي. اوكي دوكو هنا غتجي هنا بيز ريجستريشن، غادير ليه هنايا فولي ابارامون خصك تحيد هاد اللعيبه هادي بي بي اللعيبه هادي اللي بين قوسين خصك تحيدها. دوكو كيف ما قلت لكم من قبل سي كو كاين جوج ديال الطرق باش يمكن لك تاكتيفي ليسونس اف او نيفو ديال اف 5. كاينه اوتوماتيك وكاينه مانيوال. اوتوماتيك هنا ان فيت ريكواير اوت باوند كونيكتيفيتي، يعني انه نحتاج انت اون باغ اكزومبل تحتاج اون كونيكسيون انترنت. على علاش هو ان تخلي الاف 5 كيتكونيكتا لو سي ديال اف 5 كيفيريفي هاد لا باز دو ريجستريشن كاين اللي غادي يقارنها مع لي سيرفر اللي واش هاد فريمون ليسونس هادي واش نيفو اف 5 واش باقي فاليد، شنو هما لي مودول ولا ريسورس بروفيزيونينغ اللي هما باقيين اللي هما اوتوريزي. اوكي دوكو ان فيت سون تو سا سون دي انفورماسيون اللي سون assez nécessaires باش يمكن له اكتيفي لك ليسونس سون اوكان ايفور. سكيل في سي كو الطريقه اللي غيحتاجها البعض منكم وسيرتو انا في لوكا ديالي انا اوسي جي با ان اكسي انترنت او نيفو ديال مون اف 5، هو انني غادي نستعمل طريقه مانيوال، يعني انني انا لا غادي نمشي نريكوبيريها اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. اوكي دونك هنا كتقول لنا اوت باوند انترفاس. دوكا كان عندك انت كنتي غادي تاكتيفي انت اوتوماتيك، هنا كتحدد له انا انترفاس اوت باوند. شنو هي الانترفاس اللي هي كونيكتي مع لو ريزو اكستيريور ولا الريزو اكسترن. اوكي سو هنا كدير ليه مانيوال بحال هكا و ابري كدير ليه نيكست. الوغ نيكست بحال هكا غادي يديرها لنا بحال هكا. Alors on se met un petit peu de temps en attendant. ماذا يقول؟ Ok, enable to connect big IP device, donc il n'y a pas de souci. En fait, هادي sont des gens des erreurs اللي تقدروا توصلوا بها ملي تكونوا en fait en train d'activer ماشي على ليسونس F5 ولا تكون خدامين في F5. alors du coup هو راه نورمالمون خدام، راه جوست en fait كي صيفط هاد لاباج هادي، دونك y a aucune panique par rapport à ça. juste en fait خصكم تسناو واحد شويه. alors ce qu'il fait c'est que en attendant باش يرجعنا انا je vais arrêter la vidéo comme ça en fait on va pas perdre beaucoup de temps. alors du coup les اخوان donc كما قلت لكم il y a aucune panique, donc c'est juste en fait il prend beaucoup de temps. en fait هنا كما كتشوفوا هنا كاين جوج ديال الطرق. انا من بعد ما كديروا بحال هكا وانا انه كيجينيرا لكم واحد لو دوسي انطلاقا من هذيك ريجستراسيون كي. alors ce qu'il fait c'est que كاين جوج ديال الطرق، سواء انك كتشد هذا كدير له هذيك اللعبه ديال كونترول ا مثلا كونترول سي، سينو كتيليشارجي لو دوسي. راه في لوكان ما كاينش شي سوسي، دونك انا جو تقدر تسيليكسيون دير كونترول ا كونترول سي. الوغ من بعد ليطاب الثانيه سي كو انه خصك دير واحد الشيء او نيفو ديال ليسانسينغ سيرفر. ليسانسينغ سيرفر هو واحد السيرفر ديال اف 5 اللي تكون في الويب.
ce qui fait bien sûr la machine ديالك تكون عندها لاكس انترنت. انشر يور دوسي هنايا كتدخل ليه بحال هكا. سينو الا تيليشارجيتي نتا الا تيليشارجيتي جو ديغي لو فيشي راه يمكن لك دير له هنا باركورير ودير له الابلود. اوكي سي هنا غادي دير له نيكست بحال هكا. هنا اش كيقول لك هنا خصك دير اكسبت داكشي قرا هادشي اللعيبات كاملين اللي عندك الوقت قراه وكدير له نيكست. هنا كتاكسبت سميتو ليغال اغريمنت. الوغ دوكو هنا كتيليشارجي داونلود ليسونس ديالك بحال هكا. دونك سكيل في سي كو هذه هي لا ليسونس ديالك. دونك نتا سواء انك دير ليه داونلود ليسونس ولا شي حاجه بحال هكا. سكيل في سي كو نتا الا كان عندك شي ديما المشكل تقدر دير ليه داونلود ليسونس بحال هكا ليسونس تكست كدير ليه سي بحال هكا. سينو تقدر دير ليه كوبي كولي بحال هاد اللعيبه هكا اوب تجي له داك اللعيبه ديال تشاك دير ليه كوبي اي بار لا سويت كتجي تشكولي ليه هنا لا ليسونس ديالك. ابري كدير نيكست. هذيك لا ليسونس انا اللي تيليشارجيتها تقدر انت تخليها عندك اون طونكو باك اب. فهمتيني ربما قدر شي مشكل شي نهار يوقع لك في هذه في الاب 5 وبغيتي دير واحد ريفريش انستال ولا شي حاجه بحال هكا. سكيل في سكو كتخلي عندك اون طونكو باك اب ومن بعدها حتى لا حتى شي نهار ليسونس ولا شي حاجه بحال هكا كتخلي ليسونس. وسكيل في سكو انت ميم ليسونس الا كان وقع لك فيه شي مشكل وكان راه تقدر ترجع الكونت ديالك ديال الاب 5 الا كنتي بيان سور اون انتربريز راه يمكن لك تيليشارجي سون كان سوسي ولا تكري تشيكي اون نيفو دو سيبور راه يقدروا يصيفطوا لك من بعد ما يتاكدوا من السيريال نمبر ديال ليكيبمون. اوكي alors du coup هنا normalement c'est que la configuration a changé. Ce qu'il fait c'est que هنا تياخذ واحد un peu de temps pour charger on va dire la nouvelle configuration surtout la nouvelle licence. Donc là on est obligé d'attendre un petit moment aussi. Du coup donc on va attendre on n'a pas le choix. Ce qu'on va faire c'est que je vais arrêter la vidéo en attendant لانه ما كنبغيش نضيع الوقت بزاف في هاد الحوايج هادو. الوغ من بعد ما درنا بحال هكا غادي نديرو لي كونتينيو on va attendre un petit peu un moment. Alors du coup هنا كيتحدد لها اكزاكتومون تقول لك انا لي تيب دو on va dire type ديال بروفيزيوني ولا لي تيب دو موديول اللي هما كي سون اللي عندهم لي ليسونس ديالك هنا اللي انكلو في لي ليسونس ديالك. راه باغ اكزومبل لوكال ترافيك انا كيحدد لك شي الحوايج ديديكيتد نومينال ولا مينيوم. من احسن حاجه خليها ديما نومينال. تقدر تحدد لها مينيوم الا كان في لوكا ديالك بغيتي تستعمل اقل يعني في يعني ما يستغلش بزاف ديال لي ريسورس او نيفو دو طون اف 5. ابارامون تقدر هنا تابليكي سميتو شي حاجه سميتها لا اس ام. لا اس ام هو فايت هو الموديل ديال الواف. كاين لا اف ام ديال ادفانسد فاير وول. كاين ايرول ال اكس. شنو كاين عاوتاني كاين افير ابليكيشن فيزيبيليتي اند ريبورتين اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك دون نوتر كا حنا غادي نخدمو جوست بلا موديل ال ام هو اللي غادي انتريسا. سينو ان شاء الله الا كان شويه ديال الوقت و شوي ديزولي اشاك فوا كيخرج لي هاد اللعيبه هذيك ولكن ماشي مشكل. المهم اون غرو ال تي ام ولا غادي نخدمو به اون اطوندو باش عاود يكاشي هاد لاباج هادي. انا شوي ديزولي ولكن راه كيخرج مره هاد اللعيبات هادو راه ملي كيحمق. الوغ دو روتور من بعد ما صوبنا بحال هكا غادي نديرو كونتينيو. هنا غنحددو ليه جوست لا بارتي ال تي ام نديرو له نيكست بحال هكا. شوي ديزولي دونك كنعاود ناكد الاعتذار ديالي لان شي حاجه خارجه من الاراده ديال هاد لي تيب ولا نقولو اون فاز دير سو جون دي زيرور. الوغ دوكو هنا عندنا لوكال ترافيك عندنا بروفيزيوني درنا ليه نومينال. اوكي دونك ابخي اون فا باسي او نيفو ديال device certificate. Donc ça va prendre un petit peu de temps en attendant que la configuration soit chargée. باش يمكن لنا نخدموا بالموديل LTM.
Après غادي ندوزو في الفيديو الجاي ان شاء الله في لا configuration réseau يعني purement réseau يعني configuration ديال les self IP la configuration ديال لا configuration ديال VSF5 كندوزو نشوفو شي لعيبات على نفرقو au niveau ديال لي بول تعرفوا l'architecture full proxy alors etc. Alors du coup on va attendre un petit moment. J'espère bien ما يطلعوش يطلع لنا هذيك اللعيبه. هاد لا بارتي ديال لاكتيفاسيون ديال ليسونس ديال 5 هي اللي كتاخد شويه ديال الوقت ما يعني سيرتو لا كونفيغوراسيون الاولانيه اللي كتحطها راه هي سي كي برين اسي دو طون. دونك اون ا با لو شوا اون فا اتوندر. دوكو بعض الاسئله اللي غادي نطرحها عليكم اون اتوندو لا كونفيغوراسيون سوا شارجي واللي بغيتكم تجاوبوني عليها الناس سيرتو الناس اللي كانوا تبعوا انا لا فورماسيون هو انه ملي كتحط انت الاف 5 بور لا بروميير فوا شنو هي لادريس اي بي د الماناجمنت ديالو واش 1.145 ولا ل 1.246 ولا ل 1.249. دونك هادو ثلاثه ديال الاسئله دونك 1 2 3 غتوقف الفيديو وغتجاوب. اوكي سو الجواب هو 1.245. دونك لوكا ديال السيستم ديال بيغ اي بي علاش 1.245 قلت لكم من قبل ديال بيغ اي بي لان الاف 5 الى كونفيرتيها من الهكسا ديسيمال كتعطيك 1.245 لوكا ديال الفيبريون و 1.249 ما عرفتش من جديد من راسي. Je suis vraiment désolé par rapport à de l'erreur à dit tu veux enable to connect big IP device donc je sais pas donc je vais arrêter encore une fois la vidéo en attendant. Alors يا اخوان دونك من بعد ما تشارجات سميتو لا كونفيغوراسيون ديال ال تي ام دونك هنا عندنا سيرتيفيكيت هنا سي ان تيب دو سيرتيفيكات سيلف سايند. دوكو هادو هما لي زانفورماسيون اللي كاينين هنايا fingerprint سيرينا بارتي سيرتيفيكيت اكسيتيرا ان فيت كما قلت لكم هذه سي اون سيرتيفيكيت سيلف سايند. اوكي لي سيلف سايند يعني انها مسنيه ما تعرف يعني البي اي بي ديال اف 5. اوكي دوكو تقدر انت دير هنا اون بورت ولا تجينيري وحده جديده سا ديبون شنو بغيتي ولكن بالنسبه لي هذه راه قضيه الغرض. دوكو انا غادي نديرو نيكست. انا غادي نختاروا لا بلاتفورم. هنا بالنسبه لا بلاتفورم اللي غادي نختاروا انا تيقول لك المانجمنت بور هو انه الو ديجا مانجمنت بورت كونفيغوريشن عندك اوتوماتيك ولا مانيوال. دونك حنا في نوترو كا 10.41.1.1 دونك هذه هي الانترفاس دو جيستيون اللي غادي تكون عندنا ان سلاش 2024 دو 55 انا لوست نيم كتعطي مثلا تقول له مثلا ال بي تقول له مثلا ال بي الفا فوالا نكتبوا له ال بي الفا مثلا في لوكا ديالك تكتب مثلا الدومين ديال السوسيتي ديالك جون سا ريان تكتب له مثلا ستايكين ولا شي حاجه بحال هكا ولا شي با تكتب له انت ما تكتب له لان باغ اكزومبل حنا ماشي انا ماشي بعيد. اوكي هنا هوست اي بي ادريس هنا يوز مانجمنت بور اي بي ادريس. الو تيمزان واحد حاجه مهمه ديال دي كونفيغوراسيون بالنسبه للاس تي بي. هنا غادي نختار مثلا نشوف انت البلاد اللي فيه. دونك هنا انا جو سوي دون لوروب انا فين في باري. الوغ هنا يوزر ادمنستريشن ملي كتكتب له الروت اكاونت مثلا تكتب ليه المود باس ديالك. اوكي هنا الادمين اكاونت لا بغيتي تعطي الادمين تعطي مود باسات ساهلين فهمتيني باش تبقى عاقل عليهم. الوغ سكيل في سي كو انت بور ميزو دو سيكوريتي تو بو ديزاكتيفي روت اكاونت. دونك فلوكا ما بغيتيش الروت اكاونت يكون خدام تقدر ديزاكتيفيه اكسيتيرا. لا بغيتي ديزاكتيفي راه كدير جوست كوم سا وكديزاكتيفيه. الوغ اس اس اش اي بي الا. دونك هنا الا كنتي بغيتي ان الاس اس اش ديال يكون اكسيسيبل جوستومون انطلاقا من واحد ريزو معين كتجي هنا كتكتب ليه الرانج ديالك. ولكن انا في لوكا ديالي كتب دون ان انفيرونمون دو لاب ما كاينش مشكل نخليه هنايا ايطوال يعني استريسك ولا ادريس سكيل فيك since you have updated. اوكي انا تقول لك الى من بعد غادي دير ابديت الكونفيغوراسيون ديالك بيان سور لان انا داخل ادمين و شونجيت المود باس دونك اوتوماتيكمون يورا سيغتانمون اون ديكونيكسيون او ماشي سيغتانمون غادي تكون واحد لا ديكونيكسيون au niveau de l'équipement كما كتشوفوا. دونك انا عقدت واحد ديكونيكسيون طابي لو نوفو مود باس بحال هكا غادي ندير ليه كوم سا دونك سيف ونقول ليه بحال هكا. دوكو
هنايا ستاندرد نتورك كونفيغريشن قال لك الا بغيتي تكونفيغري ريدندانسي الفيلان ان تي بي ان دي ان اس كونفيغ هادشي. دونك حنا في لوكا ديالنا ما غاديش نكونفيغوري هادشي كامل، اوكي، ولكن لان معنا باغ اكزومبل حنا الا بغيتي تكونفيغوري ريدندانسي كتقول له فوالا الريدندانسي ديالك شنو هو. هادشي ان شاء الله غادي نشوفوه من بعد. حنا بيان سير فايرابل الميثود غيكون هو نيتورك. الا كنتي بغيتي تكريي لي فيلان كتكتب لي انت كري سونت فيلان. دونك سكي في سي كو انا هادشي كامل ما بغيتش نهضر عليه بور لانستون، نقول لكم علاش. لان جوستومون بغيت نهضر مع الفيديو جديد اللي غادي نهضر فيه. دونك تيلفينا غادي نكونسل بحال هكا وانا غادي ندير ليه فينيش. انا ملي غادي ندير ليه انت فينيش غادي شارجي لا نوفيل كونفيغوراسيون ديالنا ونجي الاف 5. اوكي، راه كيما كتشوفوا هادي هي لا نوفيل بلاتفورم. انت باغ اكزومبل الا بغيتي تكونفيغوري انت الان تي بي ولا شي حاجه بحال هكا، راك هنا كتقلب على كونفيغوراسيون ديال الان تي بي وكتكونفيغوري. راه جو سي با الان تي بي هادشي الان تي بي عندنا مهم. راه كونفيغوراسيون هادي هي ان تي بي. دونك الا بغيتي تكونفيغوري الان تي بي راه كتحدد لي سيرفر ان تي بي ديالك. اوكي، دونك حنا راه عندنا التوقيت راه هو مقاد دونك 9:33 دونك هي ديال الليل. دونك باش عارفوا راه الفيديو اين وقيته بعدا كيتصور، يعني حتى كنجي من الخدمه وعاد كنبدا نصور. الوغ ديكو هادشي اللي كاين بالنسبه لا كونفيغوراسيون. ان شاء الله اللي هي انا عندي مهم بزاف، وانا غادي نشوفوا راه كونفيغوراسيون ديال لي سيرف اي بي وداكشي كامل اللي غادي نهضروا عليه في الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله تعالى. الوغ الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نهضروا على لا كونفيغوراسيون، اخر بارت ديال الكونفيغوراسيون باذن الله تعالى. اللي غادي نهضروا غادي نوجدوا لا كونفيغوراسيون ريزو ديالنا، غادي نكريو لي فيلان نكريو سيرف اي بي، غادي ناسوسيو لي زانترفاس لي فيلان اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك n'hésitez pas les اخوان ديروا لنا واحد في جيم بتي لايك تشجيع ليا. ou si vous n'êtes pas encore membre du groupe Combis Network and Security Geek Plus غادي تلقاو دائما لو لين ديال الجروب ديالنا في لا ديسكريبسيون. ميرسي بوكو، السلام عليكم.